السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم دكتور عبد الرحمن الهلالي. النهارده زي ما عودناكم هنستعرض حاله صديقنا بعد مرور 8 شهور من زراعه 3000 جراف. ده كان شكل صديقنا قبل زي ما احنا شايفين، ده شكله من الجانب، ده شكله من الجانب الاخر، ده شكله من الاعلى، وده شكله من الامام. زي ما احنا شايفين الفراغ واضح جدا. ده شكلنا بعد العمليه مباشره، واضح الفراغ والخط زي ما احنا عاملينه الخطه بتاعتنا. كان صديقنا مبتسم والامور طيبه جدا. والنهارده بعد مرور 8 شهور زي ما احنا شايفين بسم الله ما شاء الله واحد تاني يا جماعه. يعني احنا بنتكلم في انها نتيجه طبيعيه جدا. خط الشعر زي ما احنا شايفين ما شاء الله، حتى لما نقرب الامور طيبه جدا، ما حدش يقدر ياخد باله ان هو زارع. ايه رايك في النتيجه يا يوسف؟ انا طبعا بشكر حضرتك يا دكتور، وانا مبسوط جدا في النتيجه وما كنتش مصدق الوضع ده والله، بس الحمد لله بشكر حضرتك جدا والله على المجهود ده. الله يجزاك خير. عندي سؤال، اللي ما يعرفكش لما بيشوفك بيقول لك ان او يجي لك اي تعليق او اي كومنت انك عامل انت عمليه، غيرت 100 لا اللي ما يعرفكش لا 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 ولا حد بياخد باله اصلا. يعني مثلا ما يقولش انت زارع ولا حاجه. لا ده هم لسه هيكتشفوا ده لما يشوفوا ده. حاجه طيب، جدا. ممكن نستعرض المنطقه المالحه كده بس بالكرسي عشان الناس دايما ساعات بتسال عليها. زي ما احنا شايفين يا جماعه المنطقه المالحه، رغم ان صديقنا مقصر شعره الحمد لله المنطقه المالحه مش باينه خالص، نقدر ناخد منها الجزء الباقي عشان نعمل المرحله الثانيه. فالحمد لله يعني اظن انت راضي عن التجربه. انا راضي جدا جدا جدا. ان شاء الله حبيبي ربنا يخلي حضرتك. ماشي يا دكتور.